في عالم البحار اللي مليان بالغموض والأسرار، يعد الأخطبوط واحد من الكائنات الأكثر دهشة وإثارة. المخلوق البحري الفريد ده بيثير فضول العلماء والمحبين للحياة البحرية، مش بس بسبب مظهره الغريب اللي بيختلف تماما عن معظم الكائنات البحرية التانية، ده كمان بسبب قدراته اللي بتفوق الخيال. تخيل كائن ممكن إنه يغير لونه وملمس جلده في لحظات ويختفي تماما وسط بيئته وكأنه شفاف. ومش بس كده، ده كمان بيمتلك ذكاء كافي علشان يحل الألغاز، زي فتح العلب المقفولة وحتى استخدام الأدوات. أيوة، هو ده الأخطبوط اللي محدش يعرف له حدود. ايه حكاية التكاتك دي؟ وقدرات الأخطبوط الاستثنائية دي بتخلينا نسأل ايه اللي ممكن نتعلمه من الكائن الرائع ده. أهلا بيكو، ويلا بينا نتعرف على الأخطبوط وأغرب القدرات اللي بيمتلكها. الأخطبوط هو كائن بحري لا فقاري، بينتمي لفصيلة الرخويات، وتحديدا لصنف رأسيات الأرجل اللي منها كمان الحبار والكلمار. بيتميز الأخطبوط بجسم ناعم مرن، وبيكون عنده 8 دراعات خارجة من حوالين فمه المركزي، والدراعات دي بيبقى فيها مئات المصاصات اللي بيستخدمها علشان يمسك الفريسة ويقدر انه يتفاعل مع الحاجات اللي حواليه. ومن اغرب القدرات اللي عند الاخطبوط هي التمويه. الاخطبوط عنده قدرة فائقة على تغيير لون جلده وحتى ملمسه علشان يتناسب مع البيئة المحيطة بيه. القدرة دي بتسمح له بالتمويه وانه يستخبى من اعدائه او انه يقرب من الفريسة بتاعته من غير ما تلاحظ. وبيقدر يتحكم في التحول المذهل ده عن طريق خلايا جلدية اسمها الكروماتوفورز أو الكروماتوفورات. طب بيعمل ده ازاي؟ بيقدر الأخطبوط إنه يغير لونه في أقل من ثانية واحدة، وبيستخدم المهارة دي علشان يفضل بعيد عن عيون المفترسات. الأخطبوط بيعتبر من أذكى الحيوانات البحرية علشان أظهر شوية قدرات رائعة في حل الألغاز والتفاعل مع الأدوات. في كتير من التجارب نجح الأخطبوط في فتح العلب المعقدة علشان ياخد الأكل، وده بيدل على مهارته التحليلية العالية. وفي تجربة مشهورة جدا إنهم قبل كده حطوا أخطبوط في خزان مقفول بغطا لولبي ألغاز يعني، وعرف الأخطبوط إنه يفتحه ويخرج منه بعد شوية محاولات. ده غير إن أظهرت الدراسات إن الأخطبوط ممكن يتعلم من تجارب حصلت له قبل كده، وكمان بيبقى فاكر الحل بتاعها كويس جدا. ولسه العلماء مستمرة في دراسة ذكاء الأخطبوط، وفي أدلة بتزيد كل يوم عن اللي قبله على إن ذكائه ممكن يكون ناتج عن دماغه المتقدمة ونظامه العصبي المعقد. والأبحاث اللي بتتعمل دلوقتي بتحاول تكشف لنا أكتر عن إزاي بتشتغل دماغ الأخطبوط، وإزاي بيتمكن من تحقيق الإنجازات المعرفية المذهلة دي. واحدة من أغرب الحاجات اللي بيعملها الأخطبوط هي استخدام الحبر علشان يدافع عن نفسه، ودي واحدة من أهم استراتيجيات الدفاع اللي بيستخدمها الأخطبوط للتشتيت والهروب من المفترسات. لما الأخطبوط بيحس بالخطر بيضرب سحابة من الحبر علشان يعكر المية، وده بيشتت الرؤية عند المفترس وبيخليه من الصعب إنه يتتبع خطواته فيهرب. طبعا الحبر ده بيحتوي على مادة بتهيج أنف وفم المفترسات، والحبر مش بس بيستخدم كستار دخاني، لكن ممكن يخليه يبقى طعم كذاب يربك المفترسات. وفي بعض أنواع الأخطبوط بيفرز مادة مهدئة في البحر علشان يهدي المفترسين. ومش كل الأخطبوطات بتضرب نفس النوع أو الكمية من الحبر، لكن في اختلافات بين الأنواع من حيث اللون والكمية وسرعة إطلاق الحبر. وفي شوية أنواع من الأخطبوطات الصغيرة بتعتمد أكتر على التمويه أو الحيل التانية بدل ضرب الحبر. ومن أهم القدرات المدهشة اللي عند الأخطبوط برضو، لما بيفقد واحد من دراعات بعد هجوم مفترس مثلا، بيقدر على إنه يعيد تكوين الدراعات دي من جديد. القدرة دي بتشبه تقريبا القدرة اللي عند بعض الزواحف اللي زي السحالي. والقدرة دي مش مجرد عملية تعويض ميكانيكية بسيطة، ولكن هي عملية معقدة جدا بتشمل إعادة نمو كل الأنسجة والأعصاب والعضلات والمصات اللي بتشكل دراع الأخطبوط. طب ليه بيعمل كده؟ إيه السؤال ده؟ سؤال غريب شوية، وممكن حد يقول لي ما هو طبيعي طالما عنده قدرة خارقة ليه ما يستخدمهاش؟ هو بيعمل كده علشان الدراع اللي بيتقطع عند الأخطبوط غالبا بيكون وسيلة للدفاع، وعلشان يطلع بداله تاني بياخد له تقريبا كام شهر، وترجع الدراعات الجديدة بنفس الكفاءة وتعمل نفس الوظائف. من المعروف ان الاخطبوط جسمه طري وما فيهوش عظم خالص، وده بيسمح له بالانزلاق والهروب من الاماكن الضيقة.
ده حتى ممكن إنه يهرب من برطمان مقفول أو خزان مية، طالما في فتحة صغيرة بحجم المنقار يبقى هيهرب. وقبل كده تم تسجيل حالات أخطبوط بيهرب من أحواض الأسماك، والموضوع بيوصل لإنه يغير شكله علشان يتناسب مع حجم الفتحات الصغيرة، وساعتها يقدر يهرب. بيعرف الأخطبوط يفتح الغطيان زينا كده بالظبط، بيلف دراعاته حوالين الغطا ويمسك جامد ويلف الغطا لحد لما يتفتح. ده غير انه عامل فيها ثعلب مكار، توقع منه اي حاجة، يعني مثلا ممكن يعمل نفسه ميت او مستسلم لما يجي المفترس يقرب منه، واول لما تجيله الفرصة يهرب على طول. وفي سنة 2016 اتمكن الاخطبوط انكي اللي كان موجود في واحد من احواض نيوزيلندا من الهروب من خزان مية مقفول كويس جدا، عن طريق انه فضل يطلع بالراحة لحد لما وصل لقمة الخزان، وزحف من فتحة صغيرة في الغطاء واتزحلق من خلال أنبوب التصريف بتوصل للبحر. الأخطبوط بيمتلك جهاز عصبي فريد، وتقريبا هو من أعقد الأجهزة العصبية بين اللافقاريات، وتعتبر الاستقلالية العصبية اللي في دراعاته واحدة من أبرز سماته. الميزة دي بتخلي عند دراعاته القدرة على إنها تشتغل بشكل مستقل عن الدماغ المركزي للأخطبوط. كل دراع بيكون فيه مئات الملايين من الخلايا العصبية اللي بتخلي عنده القدرة على إنه يتحرك ويتفاعل من غير تدخل مباشر من الدماغ. يعني ايه الكلام ده؟ يعني حتى لو فصلوا ذراع الاخطبوط عن جسمه فهتفضل تتحرك لفترة من الوقت، والاستقلالية دي بتخلي الاخطبوط عنده قدرة فائقة على انه ينفذ مهام معقدة جدا. وبسبب تعقيد جهازه العصبي واستقلالية دراعاته بيعتبر الاخطبوط موضوع مهم للدراسات العلمية المتعلقة بعلوم الاعصاب، علشان العلماء مهتمين بفهم ازاي بيوزع المهام العصبية بين دراعاته والدماغ المركزي، وإزاي ممكن إنها تساعد الدراسات دي في تطوير تقنيات متقدمة في الذكاء الاصطناعي والروبوتات. على الرغم من القدرات المذهلة والذكاء المتفوق اللي بيتمتع به الأخطبوط، إلا إن حياته قصيرة نسبياً مقارنة بالكائنات التانية، بما فيهم الكائنات البحرية اللي زي الحيتان والسلاحف اللي ممكن إنها تعيش لعقود. معظم أنواع الأخطبوط بتعيش لفترة بتتراوح ما بين سنة ولحد 3 سنين، وبعض الأنواع الكبيرة زي الأخطبوط العملاق في المحيط الهادي ممكن إنه يعيش لمدة بتوصل ل5 سنين تحت الظروف المثالية. حياة الأخطبوط قصيرة إلى حد كبير بسبب دوره البيولوجي المتعلق بالتكاثر، علشان في أنواع كتير من الإناث بتموت بعد لما بتضع البيض بفترة قصيرة. بعض أنواع الأخطبوط بتعرف تتواصل باستخدام الإضاءة الحيوية، والقدرة دي بتمكنها من إرسال إشارات للكائنات التانية سواء علشان يحذروهم أو يجذبوهم ناحيتهم. طب إزاي ده بيحصل؟ الإشارات دي بتتعمل من لون وشدة الإضاءة اللي بتخرج من جلد الأخطبوط. على الرغم من إن الأخطبوط عادة بيعوم، إلا إنه ممكن برضو إنه يتمشى باستخدام دراعاته في قاع البحر، وده بيساعده على إنه يتنقل بسرعة وبطريقة أكتر كفاءة في بعض الأحيان. وكمان واحدة من أغرب وأمهر القدرات اللي عند الأخطبوط اللي ليها علاقة بالتخفي والهروب، إنه ممكن يقطع حركاته بحيث إنه يظهر كأنه كان جزء من البيئة المحيطة حواليه زي نباتات البحر أو الصخور مثلا. بس كده خلاص، مستنيينكم تكتبوا لنا في التعليقات ايه المعلومات اللي كانت بالنسبة لك جديدة ومذهلة، وايه المعلومات اللي دايما بتدوروا عليها ومش لاقيينها، علشان نتكلم عنها في الحلقات اللي جاية. اهم حاجة ما تنساش تعمل لايك وسبسكرايب علشان يوصل لك كل جديد، واستنونا الحلقة الجاية.